بعد ما قطعنا الضوفات ديال الامام، نسيت واحد المرحلة ما قلتهاش لكم، وهي كنجيو ناخذ النصف ديال الجلال. جا هنا كناخذو هنا، نطلعو بعدا ب 3 سنتيم ل 4 سنتيم. المهم باش تعرفيها غادي تاخدي pistolet باش تعرفيها بالضبط شحال خاصك. كتحدي النصف هنايا، كتحطي هاد ال pistolet مقاده بحال هكا، هي كتعطيك بالضبط شحال خاصك تنقصي داكشي اللي عطاتولك. كتحديه بال traçage ديال la craie وصافي، وكتقطعيه بالمقص. علاش هاد المرحلة؟ باش ما كيجيوش الجناب طايحين وفي l'ourlet ما كتلقايش مشكل، حيت كتجي حتى لهادوك الجناب الا ما كانوش طالعين كتجي الخدمة معربزه.